ربط حولهم الكثير من القصص والأساطير. تعرضوا لمذبحة أم أنهم هاجروا أرضهم؟ مسلمون أم يعبدون الأصنام؟ حصلوا على أسمائهم بالصدفة وعرفهم به العالم حتى اليوم. السكان الأصليون أم مجرد مهاجرين؟ عشرات الأعوام من الظلم، وفي النهاية كانوا ضحية أوروبا الناعمة. الهنود الحمر، السكان الأصليين. تعددت الأسماء والنتيجة واحدة: شعب تشتت وبقي منه القليل، وقد يكونوا ليسوا هنودا ولا حمر. واليوم نفتح لكم ملف شائك تحدث عنه الكثير ويبحث حوله الكثير. فما هي قصتهم الأصلية؟ ما هو دينهم؟ ومن أين جاءوا؟ ما هي لغتهم وأين هم اليوم؟ الهنود الحمر، الحكاية المخفية. تسمية غريبة. بينما يطلق الجميع عليهم اسم الهنود الحمر، يؤكد جميع المؤرخين والكتاب أن تلك التسمية ليست دقيقة أبدا، ومن الممكن أن تكون خاطئة تماما، فقد ظهرت بسبب سوء فهم بسيط. نعم، بسبب سوء فهم. فإن ما يطلق عليهم الهنود الحمر سكنوا القارة الأمريكية قبل مئات السنين، ولم يكتشفهم العالم إلا بوصول كريستوفر كولومبوس للقارة. فمع وصوله للمنطقة ورؤيته لهم، اعتقد أنه وصل إلى أراضي الهند الشرقية، حيث وجد تشابها بينهم وبين الهنود، ويقال إنه وجدهم يتميزون ببشرة تميل للون الأحمر، وعلى إثر ذلك أطلق عليهم اسم الهنود الحمر. فيما تقول ما يمكن تسميته بالخرافة أن كلمة الحمر أتت بسبب وضعهم لريشة حمراء على رؤوسهم. ومن جهة أخرى يقول المؤرخون والمحللون أن كل تلك الروايات ليست دقيقة، والسبب الرئيسي لإطلاق ذلك الاسم عليهم أتى لشبههم الكبير مع الهنود، وأضيفت كلمة الحمر للتمييز بينهم وبين الهنود الآسيويين، وهو الأمر الذي يعتبره الكثير من الهنود الحمر اليوم نوعا من التمييز والعنصرية ضدهم دون أي سبب واضح. أول خطوة. حتى يومنا هذا لا تزال تفاصيل هجرة الهنود الحمر نحو الأمريكيتين مجهولة ومحل بحث ونقاش مستمر. فبعض التقديرات تشير إلى 40,000 عام، وأخرى تقول أنها حدثت منذ أكثر من 16,000 عام. أما عن الطريقة فهناك فرضية واحدة لها، حيث يقول العلماء أن الهنود الحمر سلكوا طرقا لا يمكن أن يمر بها البشر اليوم، لأنها في الحقيقة باتت تغمرها المياه، حيث سلكوا طريقهم مما يعرف اليوم بأوراسيا أو المنطقة المندمجة بين قارتي أوروبا وآسيا، وذلك عبر جسر يابسة برينجيا الذي يربط بين سيبيريا وألاسكا، وهو ما يعرف اليوم بمضيق بيرينغ. وقد سلكوا ذلك الطريق بعد نهاية العصر الجليدي أو في أواخر ظهوره، حيث انخفض منسوب مياه سطح البحر، الأمر الذي ساعدهم على عبور الضفتين سباحة أو عبر قوارب بدائية. وقد استمرت عملية الهجرة تلك لسنوات، حتى انتشر الهنود الحمر في الأمريكيتين وأسسوا أمما وقبائل كبيرة، وباتوا هم أصحاب الأرض والسكان الأصليين لها، فاعتمدوا في البداية على الصيد، وخصوصا الحيوانات الضخمة كوسيلة للعيش، ثم صنعوا الأكواخ قرب مصادر الغذاء، وبات لهم أشبه بمدن وقرى منظمة، وأخرجوا للعالم حضارات يحكى عنها حتى اليوم، من أشهرها حضارة المايا. ولتوضيح مدة خبرتهم وتنسيقهم للحياة في القارتين، تشير الدراسات أن الهنود الحمر استخدموا أراضي مختلفة بشكل موسمي، حيث كانوا يتجهون للمناطق الأكثر برودة خلال الصيف، وذلك بهدف حفظ غذائهم كاللحوم والأسماك. وعرف من خلال الآثار القديمة أن مدينة نيومكسيكو اليوم قد تكون أول مكان قد سكن فيه الهنود الحمر، كما مروا في وادي ريو غراندي ومدينة كولورادو والكثير من الولايات الأمريكية الموجودة اليوم، والتي لم تكن في السابق سوى أراضي خالية تماما. والأمر الذي ميزهم وجعلهم يعيشون لآلاف السنين دون أن يسمع بهم أحد أنهم تجمعوا حول بعضهم وفق انتماءات قبلية، واتفقوا على عدم التخاصم فيما بينهم حفاظا على سلام الجميع والعيش بهدوء. لكن كل ذلك انهار بسبب اكتشاف غير حياتهم.
هل تعرضوا للإبادة؟ أحد المعلومات التي يصفها الكثيرون بالخرافة تقول أن هناك 200 مليون من الهنود الحمر تعرضوا لإبادة من الأوروبيين، لكن واقع تلك الإبادة قد يكون مختلفا تماما. فعقب وصول كولومبوس للقارتين لم يكن كما قبله، حيث سارع في البداية الإسبان للسيطرة عليها. وهنا يوجد تفصيل قد يجهله الكثيرون: الهنود الحمر أو السكان الأصليين لم يتواصلوا مع الأوروبيين أو الآسيويين أبدا، وعلى إثر ذلك لم يعانوا من الأمراض المعدية، وحتى أنهم لم يشهدوا أي وباء حقيقي. وتلك هي المصيبة التي أتى بها الأوروبيين لهم. فيمكننا القول بأن الاستعمار الأوروبي غير وجه الحياة في الأمريكيتين للأبد، وقضى على شعوب كاملة يمكن وصفها بالإبادة، لكن ليست كلها بالسلاح والقتل. فمع وصول الأوروبيين للمنطقة حملوا معهم الأمراض المعدية للشعوب الأصلية. ومثالا على ذلك تشير الأرقام أن شعب التاينو هو أول شعب التقى بكولومبوس، وكان تعدادهم يفوق 4 مليون شخص. لكن بعد الغزو الأوروبي تناقص عددهم بنسبة 70%، وبسبب أمراض مثل الحصبة والجدري التي لم يكن باستطاعة أجسادهم الهشة مقاومتها. لكن الأمر اختلف عند بعض القبائل والشعوب الأخرى، حيث يذكر المؤرخون أن البعض اتجه لإنهاء حياته، وذلك للهرب من جحيم العمل الشاق لدى الإسبان. ومع بداية القرن السادس عشر وآخره كانت الأمراض تزداد أكثر وأكثر بينهم، وعداد الوفيات يرتفع بسرعة أكبر. فبينما كان الأوروبيون يحملون المناعة اللازمة ضد تلك الأمراض، كان الهنود الحمر لا يتحملون تلك الفيروسات البتة. ثم أتت أمراض أكثر فتكا مثل الطاعون والإنفلونزا الآسيوية، وكلها حصدت معها العديد من الأرواح. ولا يمكن نسيان تلك السنوات التي شهدت العديد من الحروب، والتي كان وقودها دائما الهنود الحمر. ففي الحروب الهندية الفرنسية على سبيل المثال كانت كل من بريطانيا وفرنسا تستجدي قبائل الهنود بالرشاوى والطعام ليكونوا مقاتلين بصفوفهم بدلا عن جنودهم. وعلى ذات المنوال وقع عشرات الآلاف من الهنود ضحايا تلك الحروب العبثية التي لم يكن لهم فيها لا ناقة ولا جمل. وفي المحصلة بقي من الهنود الحمر في أوائل القرن العشرين مئات الآلاف من البشر، بعدما كانوا في السابق ملايين منتشرين في كل من القارتين. إلا أن الرقم الذي ذكر في البداية لم يؤكد حتى اليوم. ويؤكد النشطاء المنتمون لهم أن الإبادة التي تعرضوا لها لم تكن عسكرية بالكامل رغم دخولهم بحربين ضد الأوروبيين، بل كانت عبر أشكال كثيرة أبرزها الأمراض الخبيثة التي نقلها الأوروبيين لهم: الدين والحياة. في السابق وقبل الغزو الأوروبي كان جميع الهنود الحمر دون استثناء يعبدون آلهة مختلفة، وبشكل دقيق يعبدون الأوثان، حيث كان لهم طقوسا وشعائر غريبة للغاية، وبعضها مؤذية للبشر. إلا أن مع وصول الاستعمار الأوروبي وجدوا طريقة التعامل معها صعبة للغاية. وكان لقوانين بورغوس التي صدرت في أوائل القرن السادس عشر الفضل الأكبر في تحول عدد كبير منهم للديانة المسيحية، حيث وضعت تلك القوانين لتنظيم التعامل مع السكان الأصليين، وذلك مقابل تحولهم للمسيحية الكاثوليكية، وإرسال الإسبان بعثات تبشيرية إليهم لتعريفهم بالدين المسيحي. ونجحت تلك البعثات بإدخال عدد كبير منهم في المسيحية. ورغم ذلك لا يزال حتى اليوم البعض منهم يرفضون ترك عباداتهم القديمة، ويمارسون طقوسا غريبة مع الرقص والغناء. ومن جانب الحياة لم يكن الهنود الحمر سوى بشر يصطادون ويقاتلون فيما بينهم، حتى عرفوا بحبهم للرسم. فلا تزال الكثير من الرسومات شاهدة على حضارتهم القديمة، كما تميزوا في النحت على الأحجار والأخشاب، وكانوا يتفننون في النحت لصنع أقنعة خاصة بالاحتفالات، وذلك لقناعتهم بأن لتلك الأقنعة دورا كبيرا في تقمص أرواح أجدادهم القدامى. كما طوروا لأنفسهم آلات للعزف، ولهم موسيقى خاصة متواجدة حتى اليوم، حيث استخدموا المزامير والصفارات المصنوعة من الخياش. ويقول المؤرخون أن موسيقى الهنود الحمر تعتبر من التراث الأكثر محافظة عليه من قبلهم، ولا تزال تسمع في كل العالم حتى اليوم. بين الماضي والحاضر.
منذ تأسيس الولايات المتحدة الأمريكية لم يمنع الهنود الحمر من المواطنة، حيث عرضت عليهم مرارا، لكنهم بدأوا تدريجيا بالحصول عليها بعد أكثر من 30 عاما من التأسيس. ففي العام 1817 كانت قبيلة شيروكي أول قبيلة اعترف بأفرادها كمواطنين أمريكيين، فيما بقيت إيشي حتى آخر رمق، ولم تنضم للمواطنة حتى العام 1911، وعاشت خلال السنوات السابقة كقبيلة مستقلة عن الولايات المتحدة كلها. هنا يجدر الذكر بأن السكان الأصليين لعبوا دورا بارزا خلال الحرب الأهلية الأمريكية في القرن ال19، حيث عرفوا بشدتهم بالقتال والحرب، لكنهم لم يكونوا متحدين في جبهة واحدة، حيث انتمت القبائل لأحزاب عدة متقاتلة، وكان هدفهم الأساسي التحالف مع المنتصر في الحرب، خوفا من مسح أثرهم وحضارتهم في حال دعمهم للطرف الخاسر، وهو الأمر الذي أدى لخسائر بشرية كبيرة لديهم. لكنهم في النهاية حصلوا على حقوقهم كاملة مع المحافظة على تقاليدهم، حيث وضعت الحكومة الأمريكية 6 نقاط للحفاظ على حضارتهم، تتمثل في تطبيق العدالة والمساواة بينهم وبين الشعب الحديث، عدم سلب أراضيهم وشراؤها بعقود رسمية، السماح لهم بالتجارة وذلك بدعم من الحكومة، مساعدة مجتمعاتهم الخاصة وحماية إرثهم. كما وضعت نقطة لتكريم ومساعدة الهنود الحمر من قبل الحكومة، وذلك باعتبارهم السكان الأصليين للولايات المتحدة. وأخيرا معاقبة أي شخص ينتهك حقوقهم داخل الولايات. واليوم يعيش الهنود الحمر أو السكان الأصليين كمواطنين في مختلف دول الأمريكيتين، وخصوصا في الولايات المتحدة، حيث ذكرت تقارير غربية أنهم باتوا أصحاب مشاريع ضخمة، ولديهم قوة اقتصادية واندماج كبير في التطور والحداثة. أما عن عددهم الإجمالي فتقدر الأرقام بأكثر من 5.2 مليون شخص، هم آخر من بقي من حضارات عريقة دفنت تحت ضغط الاستعمار والغزو الأجنبي، غيرت وجه بلادهم وحياتهم، ورغم ذلك بقوا متميزين ومفتخرين بلباسهم وعاداتهم رغم الحداثة والتطور والكثير من الضغوط. ولكن يبقى السؤال: هل هم أول من سكن الأمريكيتين أم أن هناك أقوام قد سبقوهم لذلك المكان؟